مرحبا أصدقائي، شلونكم؟ إن شاء الله بخير، ورجعنا لكم فيديو جديد ومعلومة جديدة. شلون نقدر نستخدم أكثر من صوت بنفس التراك لما نسجل انترو، خصوصا إنه نعرف إحنا بنسجل انترو معين. يعني عندك أنت الرhythm راح نسجله باثنين، وهو الإيقاع طبعا 8 تركات، واحتمال مرات نسجله بثلاثة، 3 تركات يصير بس إيقاع. زين، عندك بيز، عندك كوردات، وراح يبقى عندك بس 2 أو 3، واحد صوت كمانات ويا الموضوع. يجوز تريد تخلي أكثر من آلة، ف يعني أنت بالتسجيل الانترو مقيد، مو مثل إذا تسجل سونيك ب16 تراك. المقصود بي يعني أكثر من صوت بنفس التراك، يعني واحد ولا الثاني يشتغل، مو اثنين سوا. نوضحها، خلينا ننتبه على هسه هذا التراك ونشوف أول مرة شلون يشتغل صوت ناي، وبعدين أكورديون بالبار العاشر. هسه نجي نشوف شلون نقدر نسوي هاي الشغلة. طبعا الشرح كله ينطبق على كل الياماها، سواء من 3000 و2000 وغيرها، والأجهزة اللي هسه شاشة تاتش واللي نظامها يختلف، كله نفس الشيء تقريبا. نجي نضغط على الترك اللي نريده لحد ما نصير علامة ريكورد الحمراء، ونضغط على سيت اب اديت. نروح للبار تحديدا اللي نريد من عنده ونغير الصوت. كان احنا نريد نغير بالبار العاشر، راح هاي هنا انتقلنا لبداية البار اللي هو 10-1-0-0. شو نسوي؟ نروح على الزر مالت الفويس، نضغط هذا. ورا ما ضغطنا طبعا بكل جهاز مكانه يختلف، المهم تضغط على اي زر خاص بالاختيار الاصوات. نجي نحدد الصوت اللي نريده ونشوف مكانه. هنا مثلا نخليه، احنا نختار الاكورديون هذا. راح تشوف هنا خلى عندك شيء جديد اللي هو كنترول ومال MSP و LSB وبروجرام تشينج. واذا ما طلع عندك حتى تتأكد تدخل على الاختيار هذا، تحدد النوت والكنترول تشينج والبروجرام تشينج، تنزل ايضا تحدد الام اس بي والال اس بي، وورا ما حددتهن راح يظهرن عندك. طبعا من هنا راح يتغير الصوت، راح نشوف احنا بداية البار العاشر. خاف عندك مثلا نوطة سابقة او متأخرة، تقدر مجرد ما تخلي هنا تقدر تتحكم بالوقت وين تريده بالضبط بالاتجاهات هذه والرولة اللي نتحكم بيها. اتمنى يكون الشرح مبسط وواضح. تحياتي لكم، ونشوفكم بفيديو ثاني.